السلام عليكم، نتمنى تكونوا باحسن الاحوال بصحه جيده. وصفتنا اليوم هي فطائر الهمبرجر اللي كيجيو اكثر من رائعين، لذاذ وخفاف في نفس الوقت. نخليكم على المقادير. نبداو على بركه الله في تحضير العجين، وفي نفس الوقت غادي نستعرضوا المقادير. عندي نصف كيلو ديال الدقيق الابيض اي 500 غرام الفرز، معلقه كبيره ديال الخميره فوريه، كذلك معلقه كبيره ديال السكر سنيده، وعندي معلقه صغيره ديال الملح، كذلك كيس ديال بيكين باودر اي خمارة من فئة 8 غرام، خمارة ديال الحلويات، وعندي كذلك ياغورت طبيعي مسوس من وزن 110 غرام. كيجيب لنا هاد العجين هشيشة وطرية بزاف. كذلك غادي نحتاج 4 كاس ديال الزيت النباتية، بغيتو تستعملوا زيت الزيتون ماشي مشكل. انا هاد العجين غادي نعجنو بالحليب، ممكن تستعملوا الماء فقط، وكذلك ممكن تعوضوه بجوج المعالق كبار ديال حليب بودره وتعجنوا بالماء. كيبقى لكم الاختيار سواء الحليب او تضيفوا حليب بودره اي الحليب مجفف جوج المعالق كبار وتعجنوا بالماء، وممكن تستغناو على الحليب نهائيا وتعجنوا بالماء عادي جدا. نكتفيو فقط بالياغورت، فهو كيجيب لنا العجينه طريه وهشيشه في نفس الوقت. غادي نبدا كنعجن العجين سواء بالعجانه او باليدين. اهم حاجه ان العجينه تكون طريه وندلكوها مزيان. ضروري ندلك العجين. ما نضيفوش الماء مره واحده، وغادي نخلي العجينه ديالي حتى كدلك جيدا وتولي لنا بهذا القوام. فهي كتكون طريه رطبه وفي نفس الوقت شاده راسها، ما كتلتصقش نهائيا في اليدين. غادي نرجعها للاناء ديال العجانه وغادي نغطيها بلاستيك غذائي ونخليها حتى كتختمر ويضعف الحجم ديالها مزيان. وعلى بركه الله. في تجهيز الكفته الكميه كتبقى على حسب الخبيزات اللي غادي تستعملوا، كذلك على حسب عدد الافراد ديال الاسره. غادي نحتاج حبه ديال البيض، عندي بصله صغيره محكوكه، عندي كذلك القليل من الابزار والملح كيبقى على حسب الذوق، عندي معلقه صغيره كذلك ديال الثوم بودره، عندي القليل من الكمون، كذلك تحميره اي الفلفل الاحمر، وعندي توابل الكفته. كذلك غادي نحتاج جوج المعالق كبار ديال الزيت النباتيه، وجوج المعالق كبار كذلك ديال لا شابلور اي الخبز المحمص. كنضيف هاد التوابل كامله وهاد المكونات على الكفته وكندمجها جيدا حتى كنتاكد بان جميع المكونات انسجمت مع بعضياتها. وغادي نبدا كنشكل كويرات بهذا الشكل ونبسطهم. الحجم كيبقى على حسب الاختيار. بقى مستمره بهذه الكيفيه حتى كنحضر الكميه اللي بغيت، وإلا بقات لك شي كميه ممكن تحتفظي بها في المجمد من بعد ما كتشكليها على شكل دوائر. خديت مقلاة اللي دهنتها غير بالقليل من الزيت، وغادي نوضع فيها القطع ديال الكفته. غادي نطيبوهم غير نص طيبه لان مازال غادي يدخلوا الفرن ويكملوا الطياب ديالهم. فكتجي لذيذه بهاد التوابل اللي استعملنا ليها. في هاد الاثناء العجين ديالنا كيكون ختامر وضعف الحجم ديالو، كنفرغوا منه الهواء اللي تشكل فيه، وغادي نطلق العجين ديالي على شكل بودان، وغادي نقطع العجين القطع. الا عندكم ميزان ممكن توزنوهم، ما عندكمش عندكم ميزانكم. غادي نشكلهم على شكل كرات، وغادي نبدا باول كره طلقت كنطلقها شويه بيديا وكنعاون بالمدلك. انا استعملت هنا جبن هذا المربع ديال الساندويتش، ممكن تستعملوا جبن مبشور احمر او لا موتزاريلا، كيبقى على حسب المتوفر. والطريقه كيف ما هي موضحه في الصوره. كنوضع طبقه ديال الجبن، طبقه ديال الكفته، وطبقه ثانيه من الجبن،
كميه ديال الجبن كتبقى على حسب الاختيار بطبيعه الحال. غادي نطلق الكره الثانيه كذلك بنفس الكيفيه، غادي نوضع جبن مربع ديال الساندويتش، قطعه ديال الكفته مره ثانيه. ممكن تضيفوا شرائح ديال البصل من بعد ما كتشحروهم شويه في الزيت وشويه ديال الملحه، كيجيبها كذلك لذيذه. وغادي نبقى مستمره بهذه الكيفيه حتى كنتهي من الكميه اللي بغيت نعمر. من بعد ما انتهيت فخديت صفار بيضه اللي وضعت معها القليل من الحليب وقطرات ديال الخل، وغادي ندهن الوجه ديال الكرات ديال الهمبرغر ديالي. فهاد اثناء الفرن ديالي كيكون كيسخن على درجه حراره 180. كندخلوا الفطائر ديالنا كيطيبوا على مهلهم ويتحمروا لينا من الوجه، وكنخرجوهم. بالنسبه للتزيين فزينتهم بقليل من الزنجلان الابيض وكذلك القليل من البافو، والتزيين كيبقى على حسب الاختيار، ممكن تستعملوا الزنجلان الاسمر عادي. هذا كيكون هو الشكل ديالهم النهائي من بعد ما خرجناهم من الفرن، فكيجيو محمرين، كيجيو اكثر من رائعين. بالنسبه للجوانب الى بالكم طلعوا بقاو بيضين، فتاخذوا القليل من الخلطه ديال البيض والحليب اللي درتو ودهنوا الجوانب وترجعوهم يتحمروا، فكيجيو لذاذ خفاف وسهلين في التحضير كيف ما لاحظتوا. نتمنى ان هذه الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. ففي هذا الصيف كنحتاجوا وصفات اللي خفيفه وسريعه، وهادو ان شاء الله ينفعوكم وتجربوهم ويعجبكم. بالنسبه لباقي العجين اللي ما عمرتوش فخليته كيف ما هو، وضعته في الصفيحه اللي غادي تدخل الفرن وخليته حتى اختمر وضعف الحجم ديالو، ودهنته كذلك بالخليط ديال البيض والحليب، رشيته كذلك بالقليل من الزنجلان والبافو ودخلته طاب. فهو كيجي رطب خفيف، ممكن تحتفظوا به بالمجمد الوقت اللي كتحتاجوه كتخرجوه تستعملوه. ما تنسوش خليوا لي لايك، واللي كيزور القناه ديالي لاول مره ضغط على زر صابوني وفعل الجرس باش توصل بكل ما هو جديد.